على ضي الشموع اجلس وي حبيبين، اغازل بالدعاء وانظر بين الاثنين. اذا شعبان اقول يسألني رجب وين، عشق هاي السنين وزعت على شهرين. مواسم للدعاء هاي شهور الافراح، اله الحب يقول اسمي طمئن ارواح. يا هل عاشق تعال وارسم شوقك جناح، رجب شهر الامير طه شهر شعبان.